السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب دايما بخير ان شاء الله. الفيديو ده هنشتغل مع بعض شال مستطيل. انا معايا النهاردة الخيطين اللي انتوا شايفينهم قدامكم دول خيوط برنسيس، الاتنين برنسيس، واحد برنسيس برستيج والتاني برنسيس سوفتي. طبعا سوفتي كنا اتكلمنا عنه قبل كده في فيديو عن خيوط برنسيس، وقلنا المميزات والعيوب بتاعته وسعره، كل التفاصيل الخاصة بالخيط ده. خيط برنسيس برستيج اول مرة نستعمله على القناة. الشلة دي 300 جرام، انا جايباها ب 70 جنيه. الخيط 510 متر، خيط تركي 100% اكليريك. الخيط بيقترح عليكي ابره مقاس 5، لكن احنا في الشال ده هنشتغل بابره مقاس 6 زي ما احنا متعودين مع خيوط برنسيس، طبعا عشان الغرزه تكون واسعه والشال يكون انسيابي في اللبس ومريح اكتر، مش حابين الغرزه تكون شاده. بالنسبه لخيط برنسيس سوفتي انا جايباه هشتغل منه ايس كاب للشال، وكمان هشتغل منه الشراشيب بس، لان الخيط زي ما احنا عارفين هو خيط رفيع. انا جايبه الشله دي ب 20 جنيه. الخيط ناعم قريب جدا من هيمالايا افري داي. الشله دي 250 متر، 100 جرام طبعا، وبيقترح عليكي ابره مقاس 4. طبعا بتشتغلي بمقاس الابره المناسب للخيط او لايديكي. طبعا اول حاجه معاكي طرف الخيط وبتعملي عقده البدايه، تمام، وبعد كده بتشتغلي عدد سلاسل مكون من مضاعفات رقم 5، يعني بتكرري رقم 5 لحد ما توصلي للطول اللي انت عايزاه. الشيلان المستطيله في اغلب الوقت انا بشتغلها العرض بتاعها بيكون 60 سم. طبعا لو انت عايزه تكبري او تصغري عن كده مفيش اي مشكله. لو انت كمان عايزه تشتغليها كوفيه، اقصى عرض للكوفيه بيكون 30 سم، ممكن طبعا تعمليها اقل. وبدايه الشال من 60 سم، ممكن تكبري عن كده. انا هشتغل سلسله بطول 60 سم وهرجع لكم عشان نشوف هنبدأ الشغل ازاي. انا اشتغلت سلسلة بطول 60 سنتي وبتتكون من مضاعفات رقم 5، يعني الحلقة اللي على الإبرة، وكمان لفيت الخيط وهعد سلسلة التانية التالتة الرابعة 5، وهاجي على سادس سلسلة هدخل فيها وهشتغل عمود بلفة اهو، هلف كمان وهشتغل كمان عمود بلفة. طبعا لو انت حابه ان انت تشتغلي في ظهر السلسله مفيش مشكله. بعد كده هشتغل عمود كمان، يبقى كده اشتغلت في السلسله رقم 6 3 عمود في نفس المكان. بصوا في نفس السلسله. بعد كده هاخد 2 سلسله بعد ال3 عمود، هلف الخيط وهنزل على نفس الغرزه اللي انا اشتغلت فيها المجموعه اللي بتتكون من 3 عمود، وهشتغل عمود كمان. تمام، بصوا شكلها بقى عامل كده، 3 عمود 2 سلسلة عمود واحد في نفس الغرزة. بعد كده هلف الخيط على طول من غير اي سلاسل ولا اي حاجة، وهعد غرزة 2 3 4 5، وباجي في السلسلة رقم 5 وبشتغل 3 عمود بلفة في نفس المكان او نفس المجموعة اللي انا اشتغلتها قبل كده، 3 عواميد بلفة في نفس الغرزة. تمام، بعد كده باخد 2 سلسلة وبلف الخيط وبرجع بشتغل عمود كمان في نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه ال3 عواميد. بصوا الشكل بقى كده من غير بقى اي سلاسل ولا اي حاجة. بلف الخيط وبكرر نفس اللي انا عملته، بعد غرزة 2 3 4 وباجي في الخامسة اهي، بعدي 4 وباجي في الخامسة بشتغل 3 عمود بلفة ورا بعض كده في نفس الغرزة، 2 3 2 سلسلة، بلف الخيط كمان مرة وبرجع بشتغل عمود واحد بس. بصوا زي ما انتوا شايفين الشكل كده. بكرر بقى لحد اخر السلاسل اللي انا اشتغلتها، بعدي 4 غرز وباجي في الخامسة بشتغل فيها 3 عواميد جنب بعض وباخد سلسلتين وبرجع في نفس المكان بشتغل عمود في نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه ال3 عواميد اللي قبل كده. هكمل لاخر السلسلة وهرجع لكم عشان نشوف بننهي السطر ازاي. اشتغلت على السلسلة كلها بنفس الطريقة، 3 عمود في نفس الغرزة، سلسلتين وعمود واحد. الشكل وصل لكده تمام. وصلت لاخر مجموعة اشتغلتها واتبقى معايا في اخر السلسلة 3 سلاسل ورا بعض كده، العدد مظبوط معايا. طيب لو اتبقى معاكي عدد سلاسل اكتر بتفكي من هنا الزيادات وبتبقي 3 سلاسل بس علشان الحرف بتاع الشال يطلع مظبوط.
تمام. خلاص دي اخر سلسله هشتغل فيها اللي هي السلسله الثالثه. هلف الخيط وهنهي السطر بغرزه عمود بلفه. تمام. كل السطور اللي جايه هتنتهي معايا بنفس الطريقه. خلاص احنا كده مش هنشتغل بعدد ولا اي حاجه. الموضوع بعد كده بعد اول سطر هتلاقي الموضوع سهل جدا ومش محتاج ان انت تعدي ولا تشوفي هتشتغلي فين. مجرد ان احنا بنشتغل في الفراغات اللي السلسلتين دول بيكونوهم. خلاص انا نهيت السطر بعمود وكل السطور اللي جايه هتنتهي بعمود. تمام. بعد كده هاخد ارتفاع 3 سلاسل وبرده كل السطور اللي جايه هتبدا بنفس الارتفاع اللي هو ال3 سلاسل. هلف الشغل. الغرزه دي بنشتغلها رايح جاي. هلف الشغل. تمام. هلف الخيط. هاجي بعد الارتفاع اللي انا اشتغلته هاجي في اول فراغ هيقابلني اللي بيكونه ال2 سلسله. هدخل جواه وهشتغل نفس المجموعه اللي اشتغلتها قبل كده اللي هو 3 عمود في نفس الفراغ ده. 2. ادي العمود الثالث. بعد ال3 عواميد دول باخد 2 سلسله وبرجع بشتغل جنب ال3 عواميد. بشتغل عمود واحد بس. يعني كل فراغ بيقابلني بشتغل فيه 3 عمود 2 سلسله عمود في نفس المكان. بصوا المركز بتاعهم تحت مع بعض اهو. بعد كده ما باخدش اي سلاسل. بلف الخيط على الابره وبروح على الفراغ اللي بعده مباشره اللي بتكونوا ال2 سلسله دول. بصوا ده مش ده اللي تحت، لا اللي هو ال2 سلسله نفسهم. تمام. بلف الخيط وباجي بشتغل مجموعه في نفس المكان 3 عواميد 1 2 تالت عمود بعدين 2 سلسله وعمود واحد بس كمان جنبهم. تمام. اكمل السطر التاني بنفس الطريقه دي وهرجع لكم ونقفله مع بعض ونبدا السطر اللي جاي سوا. وصلت لنهايه السطر التاني وهننهيه زي السطر الاولاني بالظبط. اخر مجموعه اشتغلتها هلف الخيط على طول. هيقابلني بعد كده المجموعه الاخيره في السطر الاولاني. هعدي ال3 عواميد وهيقابلني بعد كده الارتفاع. قدامك هنا حلين. يا هتقفلي السطر بغرزه عمود بلفه في السلسله الثالثه من الارتفاع او ان انت هتشتغلي جوه الفراغ ده اللي بتكونه السلاسل بتاعه الارتفاع في بدايه السطر. تمام. براحتك. حابه تشتغلي في السلسله الثالثه اشتغلي العمود الاخير. حابه تشتغلي جوه الفراغ مفيش مشكله. انا الاسهل بالنسبه لي ان انا اشتغل جوه الفراغ على طول. كده كده الحرف بتاع الشال هيطلع متساوي. تمام. بدايه السطر الجديد بناخد ارتفاع 3 سلاسل. بنلف الشغل بعد ال3 سلاسل بلف الخيط مباشره واول فراغ بيقابلني بتكونه السلسلتين باجي فيه وبشتغل المجموعه بتاعتي اللي هي خلاص بقى ثابته طول الشغل. 3 عمود بلفه جنب بعض وبعدين سلسلتين وعمود في نفس المكان. 2 سلسله اهو وعمود كمان في نفس المكان. تمام. يعني الشال بتاعنا بيتكون من تكرار سطر واحد بنفضل نشتغله. بنبدا السطر بارتفاع 3 سلاسل وبنشتغل في كل الفراغات اللي بتكونها السلاسل اللي بتقابلنا وبننهي السطر بعمود واحد في الفراغ اللي بتكونه السلاسل او في السلسله الثالثه. دي بدايه كل سطر ونهايه كل سطر والمجموعات بنكررها زي ما احنا شايفين اهو. خلاص انا هشتغل وهكمل السطور بتاعتي لحد ما اوصل للطول المناسب للشال بتاعي وهرجع لكم عشان نشوف توزيع الالوان عامل ازاي وكمان علشان نشوف شكل الغرزة بعد ما اشتغلنا الشال وصل لايه. وصلت طول الشال للطول اللي انا محتاجاه. انا وصلته ل2 متر بالظبط. تمام. والعرض طبعا كنا بادئين وكان 60 سنتي. تمام. الشكل بقى كده. اوريكم طبعا توزيعة الالوان. بصوا جايه طبعا الجزء اللي في الاول ده الجزء اللي كان في بدايه الخيط انا اشتغلته وكان لازم في نهايه الشال يكون نفس الشكل طبعا عشان يكون في تناسق. حاولي على قد ما تقدري ان انت تنسقي الالوان اهي. بصوا نفس الجزء اللبني اللي هنا الفاتح هو الجزء اللبني اللي هنا الفاتح. تمام. بعد كده بتيجي تدريجه الالوان زي ما انتم شايفين اهو. كحلي وبعدين ازرق شويه وبعدين درجه افتح وفي الاخر اللبن. تمام اهو. شايفين كمان الغرزه اهي. الغرزه جميله جدا وبسيطه ما بتاخدش وقت خالص خالص مع طبعا استعمال ابره مقاس كبيره غير ان سمك الخيط مساعدك ان انت تستعملي ابره مقاسها كبير. هنشوفه كده بالترتيب اهو. بصوا
بصوا الالوان اهو. تمام، بصوا بيرجع تاني اللون بنفس الترتيب على الدرجات الاغمق. هنركب بقى شراشيب للشال ده. لو انت عايزه تلبسيه كده طبعا مفيش اي مشكله خالص، البسيه برده شكله كويس وطوله كويس جدا، 2 متر تقريبا، هو معدي 2 متر بحوالي 5 سنتي. معايا بقى الشله اللي انا هستعملها في الشراشيب اهي، لان الشله دي انا اشتغلت منها ايس كاب من نفس اللون عشان زي ما قلت لكم يكون في تناسق في الالوان. خلاص، انا معايا الشله اهي بتاعت الشراشيب. افضل خيط ممكن تستعمليه في الشراشيب هو الخيط الرفيع شويه، بيكون كويس جدا في الشراشيب. معاكي بقى موبايل، معاكي كرتونه، معاكي اي حاجه هتقيسي عليها مقاس الشراشيب وتقصي عليها مفيش مشكله. المقص اهو، وكمان معايا ابره مقاس كبير. الابره المقاس الكبير دي عشان اسحب بيها الخيط من الفتحات بتاعه الشال. تمام، بجيب طرف الخيط اهو، بنركن الابره والمقص بس على ما نلف، والكرتونه او الحاجه اللي معاكي بتجيبيها بالشكل ده اهو. انا شايفه الطول ده مناسب لان انا اغلب الطول دايما بعمله الطول اللي هو مقاس الموبايل بتاعي، او بقص كرتونه نفس المقاس وبلف عليها الخيط كده بالشكل ده اهو. بتفضلي تلفي بقى عدد لفات كتير لحد ما توصلي ان انت خلاص يعني هتقدري تقصي في الوقت ده. خلاص تمام كده. بصوا انا قصيتها بالشكل ده اهو، وباجي هنا وبدخل المقص كده وبقص الخيط، بفصل من الجنب اللي انا نهيت عنده. تمام، طلع لي الخيط. طبعا بعد كده بتساوي برده، بيطلع فيه حاجات زياده بس بسيطه جدا متساويه. طلع لي الخيط نفس المقاس كله اهو. بتاخدي بقى عدد الفتل اللي انت محتاجاها، وبتجيبي طرف الشال اللي انت هتركبي عليه. تمام، وبتعدي علشان كل مكان هتركبي فيه يكون فيه نفس العدد، 3 مثلا، و3 عشان الخيط هنا رفيع ممكن نوصلها ل10 فتل في المره الواحده اهو. 3 و3 و3 كده ايه 10 اهو. انا بحب الشراشيب جدا تكون كثيفه. تمام اهو كده مثلا. بصوا معايا اهي شويه الخيط دول بتنيهم نصين كده زي ما احنا متعودين، وزي ما قلت لكم بعد كده هنساوي اهو، بحاول اخليهم طول واحد، واي زيادات بعد كده بقصها. وبتجيبي الابره المقاس الكبير اللي معاكي. عايزه اقول لك ان انت ممكن تعملي الموضوع ده بايديكي لو الفتحات اللي انت هتركبي فيها الشراشيب واسعه. تمام، بتوزعي بقى الشراشيب على اماكن متساويه، وتاخدي عدد الخيط اللي انت عايزاه، بتنيه على ايدي بالشكل ده. باجي من هنا من طرف الشال، بدخل من الاسفل كده اهو في المكان اللي انا هركب فيه، وبسحب الخيط من على ايدي، بطوله كده اهو. برجع تاني كمية الخيط كلها اللي في ايدي بسحبها من الدايرة اللي على الابرة بالشكل ده عشان اعمل عقدة. تمام، بصوا منتهى السهولة اهو. طيب لو المكان وسع زي ما قلت لك ممكن تعمليها بايدك من غير ابرة خالص اهي. بتجيبي العدد اللي انت عايزاه، 4 كده مثلا اهو. بتتنيه برضو نصين كده اهو. بتيجي هنا بصي اهو، المكان اصلا واسع زي ما انت شايفه. باجي هنا كده بسحب الخيط لورا كده لتحت اهو، بكون الدايره دي بالشكل ده، وبجمع الخيط كله بعديه من الدايره وبعمل العقده بتاعتي اهي. بصوا كده بالشكل ده. تمام، وبتساوي بعد كده بقى بالمقص، بتساوي كل مجموعه كده بتخليها طول بعض بالشكل ده. خلاص انا هكمل تركيب الشراشيب وهرجع لكم اوريكم الشكل النهائي للشال، وكمان عشان نشوف الايس كاب اللي احنا اشتغلناه من نفس الغرزه. وخلصت تركيب الشراشيب للشال من الجنبين زي ما انتم شايفين ده شكلها. طبعا زي ما قلت لك قبل كده لو الشراشيب طلعت معاكي مش متساويه او مكسره شويه، ممكن ان انت تفرديها بالمكوه، او لو عندك بيبي ليس هيكون اسهل بكتير. تمام، بصوا ده شكلها، وده الجنب التاني. تمام، ده شكل الشال وتدريج الالوان بتاعه. بصوا ده شكل الغرزه من قريب اهي. تمام،
وكمان اشتغلت مع الشال ده ايس كاب من نفس الغرزه. بصوا الخيط اللي اتبقى حاجات بسيطه جدا من الشال. عملتها كوره بومبوم. الكوره دي ليها فيديو بالتفصيل على القناه، هحط لكم اللينك. وكمان الايس كاب ليه فيديو طريقه شرح بالتفصيل اهو. عملته من نفس الغرزه بنفس الخيط بتاع الشراشيب عشان يكون زي طقم كده. يمكن دي اقرب درجه لقيتها اكتر من اللبني والكحلي، قريبه للشال ده تمام، لان درجه اللبنيات في الخيوط التانية الساده كانت شديده قوي او كانت ملفته قوي عن الدرجات الموجوده في الشال. فحسيت ان اللون ده لون هادي مناسب جدا لالوان الشال. الشال اخد بالظبط 600 جرام، اتبقى منه الكوره دي بس. الطول بتاعه وصل ل 2 متر والعرض 60 سنتي. احنا بدأنا بالعرض طبعا. اتمنى ان شاء الله ان هو يكون عجبكم. هستنى طبعا رايكم في التعليقات، واللي عجبه الفيديو يدوس لايك، واللي لسه بيشوفني لاول مره وما عملش اشتراك يدوس على كلمه اشتراك او سبسكرايب الموجوده تحت الفيديو، وكمان يفعل الجرس علشان يوصلوا كل جديد من الفيديوهات اللي بتنزل على القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.